Salam alaikum. بالنسبة للتhéorème de Thévenin, donc bien sûr la règle donc il y a éliminer la charge entre A et B. Après tu as court-circuiter le générateur de tension ou le générateur de courant tu le ouvert. Donc il y a la règle le théorème de Thévenin. Donc court-circuiter le générateur ou tu as la résistance équivalente entre A et B اللي هي la résistance de Thévenin. Donc tu as mesurer donc multimètre في résistance و mesurer la résistance équivalente. Donc بالنسبة لهنايا R Thévenin هي donc deux résistances en série R1 زائد R2 يجم en parallèle avec la résistance R3. Donc R1 زائد R2 parallèle avec la résistance R3 pour mesurer la résistance de Thévenin. Donc si on calcule la valeur تعطينا 0.76 كيلو اوم. alors بالنسبة للأو تيفنا donc تنرجعو لو جينيراتور بلاصتو و تنحاولو نميزوريو لا طونسيون entre A et B. donc هنايا la plupart باش يعبر لا طونسيون donc لا طونسيون تابليكي اي ميثود عجباتك تخدم بها اللي تقد تميزوري بها لا طونسيون entre A et B ولا تكالكولي بها لا طونسيون entre A et B. donc parfois كاين تقد تستعمل شي ان اوتر تيوريم بور كالكولي سولمون لا ديك لا طونسيون او ا بي. حيت parfois كاين شي وحدين ما تيبغيوش يدخلوا شي تيوريم واحد اخر تيقولك لا راه مطلوبه منا غير تيفنا. لا حتى هي هذه تيفنا هي تلقى لا طونسيون entre A et B باي طريقه. donc بالنسبه لهنايا غنستعملوا سولمون ديفيزور دو طونسيون باش نميزوريو لا طونسيون entre A et B اللي هو لا طونسيون دو تيفنا. donc diviseur de tension de R3 في الجينيراتور V1 مقسومة على لا somme des résistances R1 زائد R2 زائد R3. donc غتعطيني لا طونسيون entre A et B اللي هو سميتو طونسيون دو تيفنا ولا او تيفنا. donc R3 زائد R2 زائد R1. donc تساوي 2.14 فولت. donc هذا هو لا طونسيون او تيفنا. donc دابا تنرجعو لا طونسيون دو تيفنا مع ريزيستانس دو تيفنا تردو لا شارج و تنحسبو لا طونسيون ديال لا ريزيستانس دو شارج ديال لا ريزيستانس R4 لا طونسيون UR4 انا لو سيركوي تيرجع سو فورم R تيفنا و تيفنا. لو تنرجعو لا شارج و تنحسبو لا طونسيون UR4 donc UR4 ردوها لبلاصتها و تنحسبو اسي بون يعني لا طونسيون AB avec la charge. donc هنا نكتبو R تيفنا و تيفنا donc R تيفنا او تيفنا و نعبرو لا طونسيون ولا نكالكوليو لا طونسيون. donc غادي نستعملو ديفيزور دو طونسيون donc R4 في او تيفنا على R4 بلس R تيفنا donc تساوي 1.84 فولت. donc هذا هو لا طونسيون او بون د لا ريزيستانس. donc ندوزو لا بارتي براتيك. donc لا بارتي براتيك تنمونطيو لو مونتاج ابخي تنحيدو لا شارج donc تنإليمينيو لا شارج تندير كور سيركويتي الجينيراتور. donc بيان سور تنحيد الجينيراتور باش ما يوقعش كور سيركوي لا بيل. ابخي تندير ملتيمتر في الأوم و تنعبر لا ريزيستانس équivalente entre A et B. donc entre A et B تعطيني هي 0.76 كيلو اوم. donc هذه هي لا ريزيستانس équivalente. ابخي تنرجعو لو جينيراتور بلاصتو donc تنحيدو داك الخيط ديال الكور سيركوي تنرجعو الجينيراتور بلاصتو
تنعبرو لا طونسيون اي اب بي اللي هو لا طونسيون دو تيفنا. دونك تنديرو جينيراتور في الطونسيون و تنبرونشيو اونتر ا اي بي لا طونسيون و تلقى او تيفنا. دونك هنا او تيفنا هي 2.14 فولت، داكشي اللي خرج لنا في لا تيوري هو هذاك صحيح. دونك في الفيديو اللي فات دونك واحد عطا واحد لا رومارك قال لي عبرتي ريزيستونس بلاصه طونسيون. دونك هنا الملتيمتر، هذا الملتيمتر اللي كاين في اللوجيسيال ماشي هو الملتيمتر غيال، تكون فيه الريزيستونس الفوق. دونك هو هذا فيه الفولتاج هو الفوقاني والريزيستونس هي التحتانيه، داكشي علاش. الوغ هنايا تنردو لا شارج بلاصتها، تنعبرو لا طونسيون اونتر ا اي بي دونك 1.84 فولت. دونك هذا هو لا طونسيون اللي خارجه او بون ريزيستونس، ميم فالور اللي كاينه في لا تيوري. دونك 5 دقائق كافيه باش دير ان تي بي اللي فيه او تيفنا و ار تيفنا و لا طونسيون اي ا بي تري رابيدمون.